بسم الله. النهاردة هفسر مسألة تكامل لن ج س بالنسبة للتفاضلي د س. اشمعنى المسألة دي بالذات، وليه المسألة دي اللي هفسر حلها؟ المسألة دي في نهاية الفيديو إن شاء الله هتكون استفدت مهارات كتير جدا للتعامل مع مسألة التكامل، وفكر مختلف غير الفكر التقليدي أو المعتاد اللي انت بتفكر فيه لما تبدأ تحل مسألة تكامل. طبعا المسألة ملهاش علاقة بالامتحان ومش هتيجي في امتحان، بس الهدف مش المسألة ولا خطوات حلها، الهدف الفكر اللي في المسألة والمهارات اللي في المسألة، انك تستفاد منها وتبدأ تدخلها في مسائل او في افكار تانية. فلو حد بيحب الرياضة عموما الفيديو ده هيبقى ممتع جدا بالنسبة له. فانا هبدأ اعمل ايه؟ انا عندي لن، عايز اسهل المسألة عليا اكتر. فايه اكتر حاجة اتعامل بيها مع اللين عشان يسهل على المسألة؟ ان نخلي الاساس اللي جوه اللوغاريتم ه او عدد اويلر. اشمعنى؟ عشان اله مع اللين ممكن في لحظة ما يشيلوا بعض ويتبقى لي الأس لما ينزل من على اللين، فيسهل على المسألة. فدلوقتي طب دي جاسين هشيلها ازاي واكتب حاجة بدلالة اله؟ نروح للأعداد المركبة، هي الوحيدة اللي فيها ربط بين الدوال المثلثية سواء الجا أو الجتا بعدد أويلر. إزاي؟ فلو بدأنا نكتب المسألة وقلنا تكامل لن جا س د س، وعايزين نشيل الجا س دي ونعبر عنها بدلالة عدد أويلر، فاحنا عارفين إن جتا س زائد ت جا س بتساوي ه أس س ت. وبالمثل لو غيرت الزاوية وقلت جتا سالب س زائد ت جا سالب س هتساوي ه أس سالب س ت. طب ليه قلت سالب س؟ عشان السالب اللي في الجتا هتروح والسالب اللي في الجا هتخرج بره، فابتدي أقول جتا س ناقص ت جا س بتساوي ه أس سالب س ت. فلو جيت عندي سميت دي علاقة أولى وسميت دي علاقة تانية وقلت العلاقة الأولى ناقص التانية، هيبتدي دي تروح مع دي وت جا س ناقص سالب ت جا س باتنين ت جا س هتساوي ه أس س ت ناقص ه أس سالب س ت. فابتدي أقول إن الجا س اللي أنا عايزها بدلالة اله بتساوي ه أس س ت ناقص ه أس سالب س ت على 2 ت. ودي العلاقة اللي هبتدي أعوض بيها في مسألة التكامل، يعني أشيل جا س وأحط الدلالة دي. فأنا دلوقتي هقدر أغير شكل التكامل بتاعي وأكتبه بالمنظر ده. هقول تكامل لن ه أس س ت ناقص ه أس سالب س ت على 2 ت دالة س. فأنا شلت الجا وحطيت بدلها العلاقة دي. فأنا لو عاوزت أبسط المقدار ده ممكن أقوم جاي ضارب فوق وتحت في ه أس سالب س ت، فالتكامل هيبقى بالمنظر ده. تكامل لن ه أس سالب س ت في ه أس س ت يبقى ه أس صفر، يعني واحد ناقص ه أس سالب 2 س ت، 2 س ت، لأن أنا هجمع الأسس لأن بضرب، فسالب س ت وسالب س ت 2 س ت، وتحت هقوم قايل 2 ت في ه أس سالب س ت، كل ده دالة س. أبتدي بقى أستفاد من خواص اللوغاريتمات دي، اسم فأقدر أحولها لطرح، فأبدأ أكتب التكامل بالطريقة دي. أقول تكامل لن واحد ناقص ه أس سالب 2 س ت ناقص لن 2 ت ه أس سالب س ت.
كل ده د س. فهاجي ابص على تاني لوغاريتم ده، هلاقي ان انا دلوقتي برضو كل المقدار مش ه، فمش هقدر انزل الاس والغي اله مع اللوغاريتم. طب اعمل ايه؟ الاتنين مضروبة في ت وفي ه أس سالب س ت. الت دي أنا ممكن أمثلها بدلالة عدد أويلر. الت بتساوي ه أس باي على الاتنين ت، فالاتنين هي اللي هتبقى فيها أزمة، فابتدي أستفاد من خواص اللوغاريتمات تاني، والضرب يتحول لجمع لوغاريتمات. فاكتب التكامل بالصيغة دي: تكامل لن واحد ناقص ه أس سالب اتنين س ت ناقص ده هحوله لجمع، فهقول لن اتنين ناقص لن ت في ه أس سالب س ت، وده كان اتحول جمع مضروب في سالب، فالاتنين بقوا سالب. الكل د س. ثم ابتدي أشيل الت دي واكتبها ه أس باي على الاتنين ت، عشان لما تتضرب في المقدار ده فيبقى ه أس باي على الاتنين ت ناقص س ت. فاله دي تلغي اللن، والأس ده على بعضه يخرج بره، فالصيغة بتاعتي تتعدل وتبقى بالمنظر ده: لن واحد ناقص ه أس سالب اتنين س ت ناقص لن الاتنين، ودي كانت سالب اتضربت في باي على الاتنين ت، فناقص باي على الاتنين ت، وسالب في سالب بموجب فتبقى زائد س ت الكل مضروب في التفاضلي د س. فانا كده معنديش اي مشكلة مع اللين اتنين ولا الباي على الاتنين ت ولا السين ت. المشكلة عندي هنا في الجزء ده، فانا هبتدي اكامل التلات مقادير دي، انما ده هسيبه دلوقتي. فهقول ان الناتج بيساوي تكامل لن واحد ناقص ه أس سالب اتنين س ت. ده لو جيت كملته هيبقى طبعا هسيب الدال س عشان ده لسه جوه التكامل. ده لو جيت كملته هقوم قايل سالب لن اتنين مضروبة في س، وده لو كملته هيبقى ناقص باي على الاتنين ت في س. ولو كملت آخر مقدار هزود على الأس واحد وأقسم على الأس الجديد، فيبقى زائد نص س تربيع ت. فكده أنا كملت كله ما عدا الجزء ده. لو حليت الجزء ده المسألة خلصت معايا. فأنا دلوقتي لو بدأت آخد التكاملاية الأولى اللي احنا سيبناها وقلنا تكامل لن واحد ناقص ه أس سالب اتنين س ت د س، فاحنا بقى هنتعامل معاها ازاي؟ اله أس سالب اتنين س ت دي ممكن نساويها بعين، يعني نكامل بالتعويض. فلو قلنا ه أس سالب اتنين س ت بتساوي عين، وبعدين نشتق الطرفين عشان نجيب الدال س بدالة الدال عين، فنقول ه أس سالب اتنين س ت في مشتقة الأس اللي هي سالب اتنين ت الثوابت في دال س هتساوي دال عين، اللي هي كانت دال س دال عين بس قسمناها. لو جينا نلاحظ بقى اله أس سالب اتنين س ت دي بتساوي عين، احنا لسه قايلين الفرض، فممكن نكتبها كده: عين في سالب اتنين ت في دال س بتساوي دال عين. بالتالي الدال س هتساوي دال عين على سالب اتنين ت عين. فهنبتدي نغير شكل التكامل ده كله بدلالة العين، فنقول تكامل لن
واحد ناقص عين في دالعين على -2 ت عين. شلنا الهاء أس -2 س ت عوضنا عنها، شلنا الدال س عوضنا عنها. فحد يقول لي طب أنا كده استفدت إيه؟ ما لسه اللين موجود ولسه الطرح ده موجود، هتخلص من الحاجات دي إزاي؟ أنا استفدت إيه؟ استفدت حاجة. فأنا لو خدت بالي العدد اللي جوه اللوغاريتم لازم يبقى موجب، يعني الواحد ناقص عين لازم تبقى أكبر من الصفر. لو ودينا العين الجهة التانية يبقى العين أقل من الواحد، وديناها الجهة التانية. ولو رحنا بصينا للفرض اللي فوق، فالعين بتساوي عدد أويلر مرفوع لأس، ف100% العين ده عدد موجب. عدد أويلر هيترفع على أي أس، يعني عدد موجب هيترفع على أي أس هيديني عدد موجب، فبالتالي العين أكبر من الصفر. فمن العلاقة دي والعلاقة دي العين هتبقى أكبر من الصفر وأقل من الواحد. يعني أقدر أقول إن العين دي كسر. فأنا دلوقتي قلت إن العين دي عبارة عن كسر، فأنا هستفاد إيه إن العين كسر؟ العين دي وهي كسر هتوديني الحاجة في الجبر، وهي المتتابعة الهندسية اللانهائية الأساس فيها كان بيبقى كسر. يعني أنا لو بقول 1 زائد عين تربيع زائد عين تكعيب وهكذا، المقدار ده بيمثل متتابعة هندسية لا نهائية. الحد الأول فيها اللي هو الألف عبارة عن 1، فممكن أكتبه الحد الأول اللي هو 1 على 1 ناقص الأساس اللي بضرب فيه واللي هو عين. فالمقدار ده ممكن أكتبه بالطريقة دي، والمقدار ده ممكن بدل ما هو كبير كده أكتبه بدلالة السمشن. فاكتب سمشن لما النون بتساوي 0 لما لا نهاية لعين أس نون. ده هو ده بالظبط، بس هنا بدل ما اكتب الحد الكبير كتبت ده. حتى لو كنت تعوض لما النون بصفر اديني 1 زائد ب1 يبقى عين، لما النون ب2 يبقى عين تربيع وهكذا، وسمشن اللي هي علامة الجمع. فبالتالي ده هو ده بالظبط بس بشكل مبسط أكتر. فأنا دلوقتي لو جيت قلت الإثبات اللي أنا قلت اللي هو 1 ناقص 1 على عين بتساوي السمشن من نون بتساوي 0 إلى ما لا نهاية لعين أس نون، وقمت جاي قايله بتكامل الطرفين بالنسبة لده العين. فلما اجي اكامل الطرفين واقول تكامل 1/1 ناقص عين ده العين هتساوي تكامل سمشن من نون بتساوي 0 إلى ما لا نهاية لعين أس نون ده العين. فهنا مقام عايز مشتقته تبقى فوق عشان هقول لن، بس المشتقة مش فوق، مشتقة -1. ايه المشكلة؟ اضرب في سالب هنا وسالب هنا، فابتدي اقول سالب لن 1 ناقص عين ده التكامل هيساوي هكامل الطرف التاني، فهقول سمشن من نون بتساوي 0 إلى ما لا نهاية. دي أكاملها ازاي؟ زود على الأس 1 ويقسم على الأس الجديد، فيبقى عين أس نون زائد 1 على نون زائد 1. يبتدي حد يعترض ويقول انت عندك غلطتين، هنا ما حطيتش مقياس وما حطيتش ثابت. مبدئيا انا قايل ان العين بكسر موجب، يعني استحالة المقدار ده يطلع سالب. 1 ناقص اي كسر مش هيطلع بسالب، فبالتالي انا مش محتاج المقياس. ولو جيت اعوض بصفر، لو فرضنا ان في ثابت وعوضت بصفر، عوضت عن العين بصفر هيتبقى 1 لان الواحد بصفر. عوضت عن العين بصفر، 0 أس رقم بصفر على أي رقم بصفر، فبالتالي كله بصفار، يبقى الثابت هو كمان بصفر، فأنا مش محتاج الثابت. فبالتالي أنا لا محتاج المقياس ولا محتاج الثابت.
هاجي أنا أعمل تعديل بسيط هنا، هو تعديل بس عشان أصغر الشكل. ممكن أكمل كده، ممكن أكمل المسألة بالشكل ده، بس ممكن أجي أقول إن الكلام ده بيساوي سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية لعين أس نون على نون. أنا عملت إيه؟ هنا كانت النون بتساوي 0، طب هنا النون بتساوي 1، يعني أنا هبدأ بمقدار زيادة، فبالتالي الزيادة اللي هنا هشيلها. يعني أنا الأول كنت بقول نون زائد 1، طب لما أبدأ من 1 يبقى أقول نون بس، لأن أنا هبدأ من 1 فمش محتاج 1 اللي هنا. فدلوقتي لن 1 ناقص عين هيساوي سالب سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية لعين أس نون على نون. المقدار ده اللي أنا كنت عايز أكمله، فأنا حولته من مقدار لأن مش عارف أكمله لكثيرات حدود أقدر أكملها بكل سهولة. أسهل حاجة في التكامل كثيرات الحدود، فأنا حولتها لكثيرات حدود. فدلوقتي التكامل اللي كان واقف معايا هحله في لحظة. فاحنا لو رجعنا للتكامل اللي كنا سايبينه اللي هو تكامل لن 1 ناقص عين في دلعين على سالب 2 ت عين، احنا خلاص جبنا قيمة للمقدار ده، فنقدر نكتبه بالشكل ده: تكامل سالب سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية لعين أس نون على نون، ده المقدار اللي جبناه. وبعدين نكتب الباقي اللي هو د عين على سالب 2 ت عين، السالب مع السالب، والعين أس نون مع العين في حالة قسمة فهنطرح الأسس، فنقدر نكتبه بالشكل ده: هيساوي تكامل سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية لعين أس نون ناقص 1 على نون، ومتبقي هنا 2 ت اهي. فأنا عايز أكمل المقدار ده بكل سهولة، أبدأ أكمل، بس لسه ناقص الدلعين تفاضلي. فأنا هكمل إزاي؟ هزود على الأس 1 وأقسم على الأس الجديد، فأقوم قايل سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية لعين أس نون على، لما أقسم على نون فيبقى 2 ت نون تربيع، وطبعا منساش ثابت التكامل. فدلوقتي بقى أقدر أشيل العين وأكتب القيمة بتاعتها الأولى اللي هي كانت بتساوي، العين دي كنا قايلين هي بتساوي ه أس سالب 2 س ت، فأقول إن المقدار ده هيساوي سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية له أس سالب 2 س ت نون، عشان لسه نون فأنا هضرب حاجتين في بعض، فهضرب الأسس ويبقى على 2 ت نون تربيع. العين بالرقم ده لسه أس نون فهضرب الأسين في بعض. فكده أنا كملت الجزء التكامل الأولاني اللي كان واقف عليا، فهقدر أقول في النهاية إن تكامل لن جا س د س هتساوي المقدار ده كان بتاع أول تكامل، فهتساوي سمشن من نون بتساوي 1 إلى ما لا نهاية له أس سالب 2 س ت نون على 2 ت نون تربيع. لسه المقادير اللي كنا كملناها في الأول خلاص ودي خلصناها، فممكن نزودها بقى: سالب لن 2 في س ناقص باي على 2 ت س زائد نص ت س تربيع، ومنساش ثابت التكامل. فيبقى ده تكامل للنجاسي. فأنا اللي استفدت منه في المسألة كلها مش الناتج النهائي ده، الناتج ده مش هو الهدف من المسألة. الهدف من المسألة
الأفكار اللي اكتسبتها، إن أنا إزاي أعوض عن الجاسين بدلالة عدد أويلر أو بدلالة أسية. ليه هعمل كده؟ عشان التعامل بين اللن والهه سهل. فكرة إن أدخل متتابعة هندسية جوه التكامل بهدف إن أنا أشيل التكامل الصعب وأحط بداله التكامل بكثيرات حدود أسهل بكتير جدا في التكامل. شكرا ليكم، ولو أي حد عنده تعليق أو حتة مش مفهومة أو أي إضافة ياريت تكتبها في الكومنتات، وشكرا.